Klaxon. Klaxonner عليه, klaxonner عليه. او يصوني او يصوني بوسبع. يا ودي اسمع يا العياشي المدلول، راك غلط في ال live، على بالك غلط في ال live. وين تشوف هكذا، وين تشوف بوسماحة غير عاود تخرج. ما دير ni تعليق ni والو، شوفوا بالله. حاجة ما على بالش بيها، على بالك الطريق اللي دايرينه طريق السيار الشرق غرب، على بالك شحال. لو كان جات عندنا المروك حنايا، المروك كون جات زعما بلادنا بعيد الشر المملكة نتاعك بهذيك المساحة الضيقه اللي كما عقلك، المساحة تاع المروك الضيقه كما عقولكم. انا نطالب من رئيس الجمهورية، انا كون جيت بلاصتكم الملك يشري لكم كاع trottinettes électriques، trottinettes électriques تحوس بها كاع المروك، شارجيها غير خطر، شارجيها غير خطره تحوس بها كاع المروك. شي هنا قال بلي راسي انا TGV الحال. اسمع بوسماحة.